السلام عليكم الزول في الاول مرحبا بكم في الفرنسي تاعنا مع نوال. اليوم رايحين نهضروا على لو سي في. كما قلت لكم اليوم رايحين نهضروا على لو سي في. comment faire un bon CV, les clés d'un bon CV. Le CV c'est l'acronyme de curriculum vitae يعني السيرة الذاتية. لو سي في نديروه كي نحوسو على خدمه على بها لازم نخدموه مليح pour nous garantir des chances d'être recruté. الحاجه الاولى في لو سي في سي l'honnêteté. il faut être honnête dans son CV. حب يقول ما يلزمش تكذب في المعلومات اللي ديرهم في السي في. ما تزيد ما تنقص. لو سي في لازم يشد في صفحه واحده une seule page suffit. ما ديروش زوج ولا ثلاثه. وعلاش؟ على خاطرش لو ريكروتور كي يشوف ان سي في فيه بلوس دون باج يقول السي في هذا فيه بزاف صفاره ما نكسرش راسي نقراه. الوغ كو ان سي في اللي فيه باجه واحده une seule page يقول لك بون هذا il est concis, il est résumé donc يقراه. Troisième point, le CV تاعكم il faut qu'il soit lisible. يعني القراية تاعو تجي سهلة. وباش تجي القراية تاع السي في سهلة لازم يكون منظم. كيفاش ننظموه؟ ننظموه en différentes parties. نديرو أجزاء تبان كي نشوفو لو سي في الخطرة الأولى النظرة الأولى اللي نشوفوه يبانو لنا الأجزاء اللي كاين فيه. الجزء الأول تاع السي في. La première partie du CV contient nos coordonnées et une photo d'identité. لازم تديروا les coordonnées تاعكم يعني الاسم، اللقب، العنوان، l'adresse email والرقم الهاتف. وشنو في لابارتي هذه ما كان له ديروا الاسم نقطتين تكتب اسمك، اللقب نقطتين دير اسمك، سي با لا بين. هذا راك تعمر بوغيان. باين بلي اسمك، باين بلي العنوان تاعك، وباين بلي رقم الهاتف. donc inutile de mettre nom, prénom, adresse et numéro de téléphone. ديروا المعلومات ديريكتومون بدون عناوين. نقطة مهمة في المعلومات الخاصة، المعلومات الشخصية اللي ديروها. قلت لكم ديروا الاسم واللقب، ديروا العنوان الشخصي تاعكم، وديروا العنوان الإلكتروني l'adresse email. Attention, l'adresse email il faut qu'elle soit professionnelle. لازم تكون متكونة بالاسم واللقب تاعكم. من ذاك يكون الاسم واللقب تاعكم كاين ناس عندهم كيف الاسم واللقب دونك يبروبوزي لكم دي نيميرو، تزيدوا نيميرو مثلا محمد بن علي 1 2. دونك هذه معليش بصح ايفيتي او ماكسيموم لي بواط ميل بيرسو تاعكم تاع صحابكم ولا اللي فيه ميمي نونو، هذو كاع ايفيتيوهم في الخدمه. لازم الادريس ايميل تاعكم تكون الاسم واللقب وفقط، ما ديروش لي بسودونيم. Toujours la première partie, كاين la photo d'identité, التصويرة. La photo n'est pas obligatoire في le CV. بصح كي ديروا التصويرة تاعكم راه le recruteur يدير comme on dit en français un visage sur un nom. راح يدير وجه على اسم وهكا يسهل التعرف عليكم. التصويرة attention il faut qu'elle soit professionnelle et sobre. يعني لازم تكون le maximum simple. ما ديروش فيها مثلا اللباس تاعكم لازم يكون simple. لكن راجل يدير شميز simple ما كان له الكوستيم ما كان له لا كرافات دونك انا دارها مليحة بصح سي با obligatoire. Les femmes il faut éviter les tenues تاع العراس ولا les tenues trop colorées ولا ديروا حاجة simple couleur unie. تلبسوا حاجة unie بيضاء كحلة حمراء زرقاء il faut que ça soit unie. ما تخلطوش الالوان ما تخلطوش لي موتيف. كيف راجل اللي كان عنده لحيه لازم تكون نقيه، لازم تكون بيان تايي. لا كوب دو شفو كيف شعركم لازم يكون ممشوط مليح. لي فام كيف ايفيتي لي كوافور تاع العراس ولا بزاف سوفيستيكي. ديروا كوافور سان، ما تكسروش بزاف المكياج وما ديروش لي بيجو. il vaut mieux تكونوا تري سامبل. راكم هنا باش تحوسوا على خدمه ما تنساوش. توجور في لابارتي هذه الاولى هذه حاجه ماهيش اجباريه، تقدروا ديروا لو تيتر. نحب يقول لك كان واحد منويزيي راه يحوس على خدمه تاع منويزيي يدير عنوان لو تيتر تاع الخدمه تاعو ولا لا سبيسياليتي تاعو، دير منويزيي ولا نجار. مي هاد لا بارتي ان ني با اوبليغاتوار. دوزيام بارتي الجزء الثاني تاع لو سي في. الجزء الثاني تاع لو سي في هو لو كورسوس سكولير تاعكم، لا فورماسيون تاعكم. لازم ديروا واش قريتوا واش هما لي ديبلوم تاعكم، ديروهم بالتسلسل. بصح التسلسل تبداو من الاخر اللي جبتوه وتوليو اللور، تعاودوا تطلعوا اللور. دونك لا كان الدبلوم الاخر اللي عندكم هو ليسانس ابداو بالليسانس ومن بعد توليو البكالوريا. ما ديروش العكس، دائما الدبلوم الاخر اللي جبتوه وديروا واش من عام
واش من دبلوم واسمها الجامعة ولا لو سونتر دو فورماسيون اللي جبتو منه لو دبلوم. La troisième partie du CV, الجزء الثالث هي المهمة وهي اللي لو ريكروتور يشوف بها ويتمعن فيها بالبزاف. لا بارتي هذه هي l'expérience. واش عندكم كوم اكسبيريونس بروفيسيونيل؟ في الجزء هذا لازم تكتبوا كاع واش الخدمات اللي درتوهم ولا الشركات اللي جزتو منهم. لازم ديروا لا دات وتقولوا الاسم تاع الشركه اللي خدمتوا فيها، وثاني ديروا شحال من وقت فوتوا فيها، وتقدروا تزيدوا ثاني واش من البوست اللي كنتوا تخدموا في لا بيريود هذه. لازم ديروا الاسم تاع الشركه والخدمه اللي كنتوا تخدموا فيها. لا بارتي هذه اللي امبورطونط، وعلاش؟ على خاطر لو ريكروتور راح يشوف اسكو صح عندك اكسبيريونس، عند من خدمت. لكن مديت اسم تاع شركه معروفه راح يقول الشركه هذه افي كونفيونس ا سو كانديدا، دونك انا ثاني نقدر ندير فيه كونفيونس، نقدر نخدمو. لكن خدم ديجا ايور سيك نقدر نخدمو انا ثاني. دونك تقدروا تسقسوني تقولوا لي وي واللي ما عندوش اكسبيريونس هذا سؤال وجيه. سي فري كي تبدا مثلا راك غير كيما خرجت من الجامعه ما عندكش اكسبيريونس بروفيسيونيل في الشركات، دير في بالك بلي كل حاجه درتها في حياتك هي اكسبيريونس. لكن مثلا كنت تمد دروس خصوصيه، لكن كنت تعاون في بابك في الحانوت، لكن كنت تخدم تعاون في صاحبك في القهوه في الصيف، هادو كامل سو سون دي اكسبيريونس. ميم سي ما كنتش تخلص، ميم سي ماشي كونطرا تاع خدمه، بصح راه يبين باللي انت راك ما تخافش تنوض بكري، راك ما تخافش تروح تخدم وتعرف واش معناتها لا ريسبونسابيلتي. دونك توت لي اكسبيريونس ميم سي ماشي في شركه كبيره ولا خدمه يعني بأتم معنى الكلمه، ماشي ما يلزمش تقولوا هذه ما جاياش. لازم ديروا كاع لي اكسبيريونس اللي فتوا منهم حتى وان كانت ستاج. لا كاتريام لا ديرنيير بارتي فيها لي كومبيتونس، فيها الكفاءات تاعكم، يعني واش تعرفوا ديروا. لكن عندك دي كومبيتونس بيروتيك مثلا ولا دوتيليزاسيون دو سيرتان لوجيسيال انفورماتيك، هادو لازم ديروهم. كاين ثاني اللغات، لكن تهدر لغات لازم تقول واش من اللغات اللي تهدرهم. في النقطه هذه لازم تيفيتيو تكتبوا مثلا ميتريزي ولا تكتبوا لو اي بارلي. il faut mettre niveau professionnel, niveau intermédiaire, débutant ولا notion. ديبوتون ولا نوسيون يعني راك شويه تعرف شويه اللغه هذيك، لكن انترميديير يعني راك متوسط، ولكن لونغ بروفيسيونيل يعني تقدر تستعملها في اطار العمل تاعك، وحنا هذا اللي رانا نسقسوا عليه، لكن تعرف كاش لغه في اطار العمل. À la fin, il y a une dernière rubrique اللي تقدر ديرها ولا ما تقدرش ديرها كيف هي لي سونتر دانتيري. لكن عندك دي لوازير، لكن عندك صوالح تحب ديرهم، مثلا لكن تخدم في جمعيات خيريه، لكن دير الرياضه، لكن تحب الموسيقى ولا السينما ولا لي فواياج، مليح تزيدهم، راح تزيد معلومات شخصيه على روحك بور لو ريكروتور. كما شفتوا اليوم رانا هضرنا على لو سي في، السيره الذاتيه. على بالي صعيب بزاف باش نلقاو خدمه، بصح ما يلزمش يفو با بيسي لي برا. ان بون سي في بو فير لا ديفيرونس. دونك لازم تخدموا مليح لي سي في تاعكم، وما تنساوش لونيتوتي، ما تغونفليوش سي في، ما تكذبوش على خاطر تو بو اتر فيريفيي. لكن لا فيديو هذه عجبتكم نيزيتي با لايكي بارطاجي ابونيفو. مرحبا بكم في لاشين تاعي، ولكن المحتوى هذا فوز انتريس نيزيتي با مو دير في لي كومونتير باش نزيد لكم منهم. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، تحبوا مع بعضكم، اي توفيق.